احيانا بيطلب مننا في الشغل سواء من المدير المباشر او رئيس الشركة باننا نبعت ميل في وقت معين، سواء الميل ده فيه كشف حساب او تقارير يومية او شهرية، ومطلوب مني ان انا ابعته في توقيتات معينة وفي تواريخ معينة، او ممكن احد الادارات بيكون فيها توقيتات معينة لاستقبال الميلات والطلبات، وان بعد الوقت ده ما بيعتدش باي ميل بيتم ارساله، او انا مثلا حصل لي ظروف او اي شيء طارئ، مسافر محتاج ان انا استأذن من الشغل، وان الداتا بتاعت الشغل مش هتبقى متوفرة معايا في الوقت ده، وعاوز ابعت الميل في التوقيتات المحددة والمطلوبة من رؤسائي. في الفيديو ده هقولك على ازاي تقدر تجهز وتحضر الميل بتاعك ويتبعت في المواعيد المحددة والمطلوبة بدون تدخل منك، وهيوصل للمديرين بتوعك في التوقيتات المطلوبة. او حتى تقدر تحضر الميل بتاعك وتجهزه لو انت ما معكش اكسس على النت لظروف ما، النور قطع ولا حاجة، انت بتقدر تحضر الميل بتاعك وبتديله التوقيتات المطلوبة اللي هو يبدأ يتبعت للمديرين بتوعك ويوصل له. حابب انوه على حاجة، ان في نسبة كبيرة من المشاهدين بتتابعنا تدعمنا بالاشتراك. انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، واضغط لايك، وهنرجع لكم بعد الانترو. ورجعنا لكم. انا طبعا معايا داتا وعايز ابدا اجهزها واحطها في الميل، وابدا ادي الامر بتاعي للميل ان هو يتبعت في الوقت المناسب. وليكن مثلا عندي ملف الاكسل ده اهو، تقفيلات دفعه 25، عايز ادخله في الميل وابدا احضر الميل بتاعي علشان يتم ارساله في مواعيد محدده. هنضغط كده دبل كليك على الشيت، هيفتح معانا كده. ادي شكل التقرير بتاعي من جوه، انا عايز ابعته للمديرين بتوعي، فهقفل كده واروح اكون فاتح الميل بتاعي بالشكل ده، وهضغط على كلمة انشاء علشان انا عايز ابعت ميل. هيفتح معايا البراوز بالطريقة دي. هنستعرض مع بعض. هنا بيقول لي المستلمون، لو ضغطت عليها كليك الى، يعني انا عايز ابعت ميل لحد، هنا بكتب الميل بتاعه وبنزل تحت هنا الموضوع، لو ضغطت عليها كده هنا هبدأ اكتب الموضوع وهنشوف مع بعض. يعني ده رأس الميل، ده رأس عنوان الميل بيتكتب هنا. ولو نزلت تحت هنا كليك، هنا الميل بتاعي، هنا الواجهة دي كلها كده، انا ببدأ اكتب من هنا كده الموضوع بتاعي، ايه اللي انا عاوز اقوله في الميل بتاعي. وهنا الادوات دي هنتعرف عليها مع بعض. هنا الادوات دي انا ممكن اخفيها واظهرها من الايه اللي تحت دي كده، لو ضغطت عليها كليك اخفيها، ولو ضغطت كليك تاني اظهرها. هنا ارسال، لو ضغطت عليها بعد لما نحضر الميل بتاعنا وهنشوف ازاي دلوقتي، لو ضغطت هنا على ارسال الميل بتاعي هيتبعت دلوقتي حالا. بس انا مش عايز كده، انا عاوز الميل بتاعي يتبعت في وقت معين وفي تاريخ معين انا حدده. هنا طبعا الاداة بتاعتنا الميل تراك اللي بتتبع الميل، واحنا طبعا عملنا عليها فيديو، هحطها لك في نهاية الفيديو، هتتعرض من المرشحات، فهحطها لك في اخر الفيديو ما تقلقش. نيجي بقى نحضر الميل بتاعنا. هنا المستلمون، هضغط كليك وهكتب الميل بتاعي، او الميل ظهر علشان انا متسجل عندي. هضغط كليك وهاجي هنا على الموضوع، هقلب الت شيفت علشان تقلب معايا اللغة هنا للعربية. بكتب هنا في الموضوع حاجة بسيطة بتدل على الملف بتاعي، يعني مثلا تقرير دفعة 25 بالطريقة دي، وبنزل تحت هكتب الميل السلام عليكم، وانزل تحت بالانتر، مرسل لسيادتكم تقرير دفعة 25 لسنة 22، وادوس انتر عشان انزل تحت. يرجى الاطلاع على الملف المرفق، وهنشوف مع بعض ازاي نرفق الملف، وادوس انتر عشان انزل تحت. وممكن اضغط تاني كده انتر تاني علشان ابعد شوية واكتب مرسل مع الشكر، على اساس ان انا قفلت الميل بتاعي. هنا طبعا انا عاوز ارفق الملف بتاعي. طيب ارفقه منين؟ من الدبوس ده. باجي على شكل الدبوس ده اهو، وباجي بقف عليه، ده اتاش فايلز، يعني انا عايز ارفق ملف، بضغط كليك
وهنا اول ما بتفتحها المفروض بتظهر لك عندك، لو انت مش مسطب الميل تراك بتظهر معاك هي اتاش فايلز. انا طبعا ظاهره عندي بالشكل ده الاداتين دول علشان دول ادوات مرفقه من الميل تراك. لو ضغطت عليها كده هنا ميزه ادفانسد دوكيمنت، دي ميزه متقدمه شويه، يعني لازم اكون شاري البرنامج بتاعي، طبعا انا نسخه مجانيه، فدي بتقدر تخليني ادفانسد دوكيمنت دي بتقدر تخليني ايه، لو انا في ملف مرفق معايا اول ما يتم فتحه زي الميل كده لما بنتتبع الميل بتاعنا، وفي حاله اول فتح للميل بتقدر تعرفنا برضك ان الدوكيمنت ده اتفتح امتى بالتواريخ، وبناء طبعا على الاعدادات اللي انت بتكون متظبطها في البرنامج زي ما احنا خدنا في الفيديو بتاع الميل تراك لما شرحناه. في حاله بقى ان انت شاري البرنامج هتيجي بقى على ادفانسد دوكيمنت وهتيجي من عند الاعدادات وتظبط هل انت محتاج يتبعت لك نوتيفيكيشن ولا عن طريق الميل ويبلغك ان الدوكيمنت اتفتح امتى. نقفل ده بقى، يبقى احنا هنضغط على اتاش فايلز علشان يدخلني على الملفات بتاعتي. كليك، انا حاطط عندي الملف بتاعي على سطح المكتب، هضغط كليك وادوس اوبن، الاقي ان الملف بتاعي بيتحمل واداني لون ازرق كده اكتمل التحميل. هنا عندي الخط بتاع الكتابه بتاعي مش عاجبني، يعني انا مثلا عاوز اكبره شويه. هنيجي هنا لاول حاجه ونقف عليها كده هنلاقي مكتوب تراجع. يعني ايه؟ لو جينا هنا بصينا على مرسل مع الشكر وجينا ضغطنا كليك وضغطت تاني كليك هلاقيه ان هو بيمسح مني الكلام اللي انا كنت كاتبه قبل كده. طب اللي جنبها اعاده، يعني ايه اعاده؟ حاجه بتمسح وحاجه بترجع تاني الكتابه لمكانها. فهضغط كليك وكليك تاني، هنا باجي عند السهم الصغير ده واقف عليه وافتح كليك هيفتح معايا القايمه دي. طب انا عاوز استخدم الكلام ده لازم اكون عامل تظليل او واقف على الكلام اللي انا عاوز اكبره او اصغره كده بالطريقه دي. هاجي على المثلث الصغير ده واضغط كليك واجي على عرض ثابت مثلا واضغط كليك. بصوا كده الكتابه بقت شكلها عامله ازاي اهي، مختلفه هنا عن هنا، مختلفه تماما. من هنا اقدر اختار اي شكل انا عاوزه يعني، بس لازم طبعا زي ما احنا قلنا، بص لو انا اديت كده امر اهو مش هيدي معايا اي حاجه، لازم اكون عامل تظليل الاول واجي هنا عشان بص هيرجعني تاني للعرض الثابت، واجي افتح المثلث بتاعي واجي هنا مثلا واضغط هنا اهو الشكل بيتغير. طول ما انا مظلل اضغط على اي شكل انا عايزه اهو واشوف كده، اشوف الشكل اللي يناسبني واختاره. نيجي على تاني واحده بردك، هنا لو مش مظلل مش هيدي معايا اي اوامر، هاجي اضغط عليها هنا بيقول لي الحجم، لو ضغطت عليه كده طول ما انا مش مظلل مش هيديني اوامر خالص، لازم اكون مظلل كده واجي على المثلث زي ما احنا قلنا واضغط كبير اهو بيكبر معايا، ضغط بيكبر معايا. انا مش راضي اثر على باقي الميل بس انا بوريكم في جزء. هنا نيجي على الثلاث اوامر دول، الثلاث اوامر دول مهمين. هنا لو عايز اخلي الخط بتاعي الكتابه بتاعي سميك بولد، او هنا لو اخلي شكل الكتابه بتاعي مائل، او لو عاوز نص معين اخلي تحتيه زي شرطه او خط كده. ولو هنلاحظ هنا الاوامر دي لما باجي بقف عليها كده بيتعمل لي زي بوكس كده رمادي شويه، فهنا لو ضغطت على البولد كده الاقيه هو بيحدد لي. معنى التحديده دي يعني ايه؟ يعني الكتابه اللي انا هكون واقف عليها واخده الخط السميك. طيب لو جيت ضغطت كده هيديني خط مائل، لو جيت ضغطت هنا هيديني الكتابه تحتها خط. انا هنا مدي اوامر وانا مش واقف على النص بتاعي، هلغي كده وهاجي عند السلام عليكم واجي مثلا اضغط على بولد هلاقي ان الخط بتاعي كبر. هضغط على مائل هلاقي ان الكتابه بتاعتي بتميل. طيب احط تحتها خط اهو، حط لي خط، بقت الكتابه بالطريقه دي. بصوا هنا مفيش عندي اي بوكسات محطوطه. طيب اول ما اقف على السلام عليكم هيقول لي انت مدي اوامر بالطريقه دي. طيب انا عايز اشيل امر منهم، لو جيت هنا ضغطت على اشيل الخط السفلي واضغط عليها كليك اهو اتشال، بس هو ما سمعش عندي. ليه؟ علشان احنا زي ما احنا قلنا هلاقيه مش هيسمع عندي. طيب ليه؟ علشان احنا قلنا ان احنا لازم نكون عاملين تظليل للكتابه بتاعتنا كده الاول، واجي اهو واضغط على ازاله
اهو. اول ما اضغط عليها واجي اقف كده بعيد الاقي ايه الخط السفلي كده اتشال. هاجي بقى على الايه اللي تحتيها شرطه، طول ما انا واقف كده هو السهم الاسود ده، طول ما عمل لي بوكس كده رمادي زي ما احنا قلنا اضغط كليك عادي خلاص هيفتح معايا اهو. هيفتح معايا البوكس بالطريقه دي. هنا بيقول لي لون الخلفيه ولون النص. لون الخلفيه عندي انا هنا لونه ابيض، انا ممكن احدده مثلا اخليه ازرق مثلا او لبني. اضغط كليك، لو ضغطت هيقفل معايا وخلاص خد الامر كده. هفتح تاني علشان اختار لون الكتابه اهو، لون النص، لون الكتابه، واجي مثلا اخليها احمر. لو ضغطت كده خلاص انا كده اديته الامر اللي انا هكتبه من هنا من بدايه هنا. هو كده واقف عندي المسطره واقفه هنا اهو. لو كده كتبت اهلا بيكم في قناه معلومات وتقنيات. هنا لو لاحظنا ان الكتابه عندي اهي، كتابه الخلفيه بتاعتها زي ما احنا حددناها لبني، وخط الكتابه بتاعي لونه احمر. فهنا اهو احنا حددناها. هنا كانت الخلفيه عندنا بيضه، خط الكتابه بتاعي كان الديفولت بتاع البرنامج كانت سودا. هنا الامر ده بقى الشرط دي، هنا بيقول لي المحاذاه، واول ما بيتعمل البوكس الرمادي اللي احنا قلنا عليه اقدر اضغط كليك هيفتح معايا القائمه بالطريقه دي. انا عاوز اخلي السلام عليكم دي في النص. هنا بيقول لي اول واحده هيخليها محاذاه يمين، يعني هيخلي الكتابه من ناحيه اليمين، او اخليها في النص، او اخليها في اليسار. انا عايز اخليها في النص. لو ضغطت كده مثلا في النص هنشوف راح جاب لي الكتابه دي في النص. لا ده انا كنت عايز السلام عليكم. طب ليه هو جابها في النص؟ علشان هنا لو نلاحظ ان المؤشر اللي بيظهر ويختفي ده هو كده انا واقف على الكتابه دي، فهيروح جايب لي الكلام ده. انا بقول له هات لي النص ده في النص، لا انا عايز السلام عليكم. يبقى انا افتح القائمه تاني ونختار هنا اول واحده اليمين علشان ارجعها زي ما كانت اهي رجعت. ممكن اضغط كنترول زد هترجع مكانها تاني. طيب انا عايز السلام عليكم هي اللي تبقى في النص. اجي بس اقف بالمؤشر هنا كده واجي وافتح القائمه بتاعتي واضغط في النص، هتيجي معايا كلمه السلام عليكم في النص. نيجي بقى للامر ده. هنا بيقول لي قائمه مرقمه، بس هاجي الاول اقف هنا، اقف جنب تقنيات واضغط انتر علشان ينزل المؤشر بتاعي تحت. هاجي عند الامر ده. الامر ده ايه؟ هو هنا بيدي تسلسل 1 2 3. اول ما هضغط عليه كليك هيديني 1. طيب لو ضغطت عليه تاني هيشيل الامر، هو هيعرف ان انا مش عايزه. لا طب انا هخليه كده وهاجي اكتب مثلا ايه محمد جمال. هاجي هنا الاحظ ان النص بتاعي هو اللي لونه احمر. طب والخلفيه ليه ما بقتش زرقاء وانا مديها؟ علشان هو ديفولت بتاعه ان هو ابيض. انا اديت بس للنص بتاعي ده بس اللي انا عايز اكتبه ان هو يبقى اللون بتاعه الخلفيه بتاعته زرقاء. وهنشوف ازاي لو نظبط الاعدادات من الاول تبقى متظبطه ان انا عايز ابدا اكتب بالطريقه دي ما يبقاش فيها مشكله. هاجي بردك عندي السهم الاسود هنا، هاجي الاقي في اختيارات تانية عندي. لو هنا ضغطنا هنا هنلاقي ان هو بيقول لي ازاله التنسيق. يعني ايه؟ لو ضغطت عليه كده هلاقي ان هو ما ادانيش اي امر. وزي ما احنا قلنا علشان الامر بتاعي يتنفذ لازم اكون عامل سيلكت، يعني محدد النص بتاعي. يعني مثلا هاجي هنا على النص ده واجي اضغط على السهم واجي على ازاله التنسيق. بصوا كده هيحصل ايه؟ اول ما اضغط واجي اقف في حته فاضيه هو شال لي كل التنسيق اللي انا كنت مديهوله، يعني رجع لي الكتابه تانية باللون الاسود وشال الخلفيه الزرقاء خلاها خلفيه بيضاء. يعني ده بيرجع لي النص ان هو ما فيهوش اي تاثير، اي افكت داخل فيه. اجي هنا واوسع وهاجي اضغط على الدبوس تاني، وهنا بيقول لي هنا لو انا عايز اخلي الكتابه اللي عندي يتوسطها خط. يعني مثلا هنا هضغط على لازم سيلكت، افتح الخيارات واجي اقف عليها كليك هلاقيه اللي هو عمل لي على الكلام اللي انا عاوزه زي خط كده كاني بلغيه او بوضح في الميل بتاعي ان الكلام ده مشطوب. ايه الخيارات اللي عندي تاني؟ هلاقي ان عندي خيارات بتقبل من غير ما انا اعمل ايه سيلكت، يعني من غير ما انا اظلل النص بتاعي. يعني انا لو ضغطت هنا بيقول لي من اليسار لليمين، لو ضغطت عليها كليك هنا اهو هيجيب لي النص بتاعي لليسار. ففي اوامر بتقبل وفي اوامر لا، بس بسيط جدا. معظم الاوامر بتقبل لازم اكون عامل سيلكت على النص. هرجعها تاني بكنترول زد. هاجي هفتح الخيارات بتاعتي واكمل واضغط على السهم واجي ادوس على ربع اختيار بتاعي اقتباس. اقتباس ده بيجيب لي الكتابه كده خطوه واحده،
بس هو بيديني خطوه واحده. لو جيت فتحتها تاني وضغطت عليها خلاص هو بيديني خطوه بس، بينقل الكتابه كده الناحيه دي. افتح الخيارات بتاعتي واجي اضغط هنا زياده المسافه، هنا بيزود لي المسافه بتاعتي بخطوتين مثلا ولا حاجه، واضغط تاني اهو بيزود لي خطوتين. اقدر واجي افتح الخيارات التانيه، هنا بيقول لي بيرجع اهو، بيرجع خطوتين بردك. اجي افتح الخيارات بتاعتي تاني، هنا بيقول لي ان هو هيحط نقط زي ما هو كان بيحط في الاول في الاختيار ده ارقام، هخلي هنا نقط. حاجه اضغط عليها كليك هيديني نقط. هنا لو انا عايز ادي الخيارات بتاعتي، هنا انا مثلا بكتب هنا محمد جمال وانزل تحت هلاقي ان هو بيديني ايه، واضغط هنا كاني بكمل النص بتاعي واضغط انتر هلاقي ان هو بيديني اقدر اكتب اي حاجه مثلا السلام عليكم تاني اهو، واقدر انتر هيديني نقط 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 واقدر اكتبها. هنيجي بقى نمسح الكلام ده كله واشيل ديليت. هنا بقى هاجي اظبط الاعدادات بتاعتي من الاول، هاجي هخلي الكتابه بتاعتي على اليمين اهو، انا بقدر اتحكم من هنا اهو. هخلي الكتابه مثلا سميكه من الاول، وهاجي هنا اخليها مثلا كبير وهخليه مائل، وهاجي هنا اخلي الكتابه بتاعتي تبقى باللون الازرق مثلا، بس مش محتاج اي حاجه تاني. هنا هنقول السلام عليكم واجي انتر. مرسل لسيادتكم تقرير دفعة 25 لسنة 22 مرفق لسيادتكم الملف للاطلاع، واجي انتر تاني. مرسل مع الشكر. هنا يبقى اي حاجه في الكتابه عندي خلاص انا مظبط الاعدادات بتاعتي من الاول. اي حاجه هتيجي في الكتابه بعد كده اجي هنا اضغط انتر، كل اللي جاي هلاقيه ازرق والخلفيه بيضاء. طيب انا عايز اغير اي حاجه في الاعدادات زي ما احنا اتفقنا، من هنا بقى اقدر اتحكم. طب انا عايز اغير السلام عليكم واخليها اكبر من هنا، اجي اعمل تظليل واجي هنا بولد، هلاقي الكتابه بتاعتي اتغيرت زي ما احنا قلنا. نيجي للمهم بقى، احنا كتبنا الميل بتاعنا اهو، وهنيجي هنا بالسكرول ننزل تحت كده هنلاقي ان احنا عندنا الملف المرفق اللي احنا رافقينه اهو. هنيجي بقى نحدد الوقت والتاريخ علشان يتبعت فيه. هاجي عند السهم الصغير ده واضغط عليه كليك، هيفتح معايا تحديد وقت ارسال الرساله. هضغط كليك هيفتح معايا البوكس بالطريقه دي، هيقول لي تحديد وقت للارسال. ممكن اختار اول خيار صباح اليوم 5 نوفمبر هيتبعت الساعه 8 الصبح، او ممكن اختار بعد ظهر اليوم 5 نوفمبر الساعه 1 مساء، او الاثنين صباحا 6 نوفمبر 8 الصبح. لو جيت هنا وقفت هنا اختيار التاريخ والوقت هضغط عليها كليك هيفتح معايا البوكس بالطريقه دي. هنا محدد اليوم معايا، حدده باللون الازرق اهو، وهنا من السهم ده اقدر ارجع الاشهر السابقه، وهنا لو بالسهم ده هيوديني على الاشهر بيزود هنا ديسمبر كده، فانا هرجع تاني نوفمبر. وطول ما انا بختار اي يوم من الايام دي هيسمع عندي هنا في، يعني انا هنا لو جيت ضغطت على 14 انا بقول له انا عايزك تبعت الميل يوم 14 والساعه لسه هنظبطها. احنا هنخليه مثلا نعمل تيست، هنخليه يوم 5 زي ما هو. ابعت لي الميل بتاعي الساعه 12 والساعه كام دلوقتي 12:33، ابعته مثلا و45، وهاجي هنا هضغط على تحديد وقت ارسال الرساله واضغط كليك. هنا بيقول لي ارسال الرساله المجدوله، وهلاقيه هنا عمل لي زي فولدر تاني هنا من ضمن الفولدرات اللي موجوده اهو، وعمل لي فيها رقم 1. هاجي هنا عند البريد المرسل واضغط كليك هلاقي ان الميل عندي فاضي مفيش حاجه اترسلت، هو لسه الميل موجود في الرسائل المجدوله. اجي اضغط كليك ولسه موجود زي ما هو لسه مديني هنا لون برتقاني اهو 12:45، هو الميل هيروح لوحده. اقدر من هنا احذف الميل بتاعي وهو لسه ما اترسلش. لو انا عايز حاسس شاكك ان في حاجه عايزه تتعدل ولا حاجه، اجي عند البوكس ده واعلم عليه كده هيتعمل عليه سيلكت، اجي كليك يمين واجي عند حذف الميل هيتحذف.
بس احنا مش هنحذفه عشان هنعمل عليه تيست ونفتح الايميل بتاع محمد جمال ونشوف الميل هيوصل امتى. هنا انا عملت تسجيل دخول باسم محمد جمال اهو. هنا الساعه 12:46 يا دوبك، هو اخر دقيقه بس اهو. بعت لي التقرير الساعه 12:46 عندي AM اهو. وادي التقرير هفتحه، هضغط كليك اهو. الميل عندي اهو، وادي المرفق بتاعي، وادي الكلام اللي احنا كنا باعتينه الازرق. يبقى دي الطريقه اللي انا اقدر ابعت بيها الميل واحدد فيه الوقت والتاريخ بدون تدخل مني، ويوصل ويتبعت للمديرين بتوعي. لو جينا هنا رحنا للميل الاساسي اللي هو باعت الميل، هلاحظ ان هنا الفولدر بتاع الجدوله ما بقاش موجود، خلاص هو تم ارساله. فلو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط لنا لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، واشوفكم في فيديوهات تعليميه قادمه ان شاء الله. مع السلامه.